السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نوجد معكم رغوة الكابوتشينو بطريقة سهلة وبسيطة وأهم شيء ناجحة، بمكونات متوفرة بكل بيت، فهي كتجي رغوة كريمية كيف ما كتشوفوا معايا. هذا هو القوام ديالها، كتجي كثيفة بحال اللي كناخدو من المقهى، مع بعض التشكيلات زدتهم لها من الفوق. انا درت ليها تشكيلات بالشكلاط الاسود، حيت بعض المرات كنبغيو ناخدو قهوه بشكل مختلف، كنبغيو نغيروا على المعتاد. فبقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش نشوفوا كاع هاد التشكيلات ومع الطريقه ديال التشكيل ديالهم. اذا نبداو على بركه الله. كنحتاجو، انا غادي ناخد هذا المكيال، هذا هو اللي غادي ناخد به القياسات، وغادي نديرو في الكاس د العنبه. بالنسبه اللي ما عندوش هذا المكيال باش ياخد القياس هو هذاك. المهم عندنا هو انه يكون عن نفس القياس اللي غادي، نفس المكيال اولا نفس الكاس غادي نعبروا به جميع المقادير اللي عندنا. انا هنايا خديت المكيال عمرته بالسكر سنيده، غادي نديرو في الكاس ديال العنبه. اعطاني واحد ربع كاس، تقريبا ربع كاس ديال العنبه. غادي نديرو في الاناء ونزيد عليه قهوه سريعه الذوبان. انا هنايا استعملت نيسكافيه، وانتم استعملوا القهوه اللي كتعجبكم وكيعجبكم المذاق ديالها. نفس المكيال غادي نعمروه عاود بالقهوه سريعه الذوبان. انا ندير لكم حتى هو في الكاس، غادي يعطينا ربع كاس د العنبه، كنزيدوه على سكر سنيده. من بعد كنزيدو ربع كاس نفس القياس عاود ديال الماء، يكون دافئ. الماء ضروري ندفيوه واحد شويه نيت باش كتذوب لينا ديك القهوه وكتعطينا رغوه كتيفه. تنخلطوا كاع هاد المقادير مع بعضياتهم حتى كيذوب لينا السكر وكتذوب ديك القهوه مزيان. دابا غادي نبداو نطربوها بالطراب الكهربائي. كنخدموها مزيان، فهي كتاخد منا من 4 حتى ل5 ديال الدقائق باش كتعطينا ديك الرغوه الكتيفه الكريميه اللي كتجي زوينه بزاف. فبزاف ديال الناس تيقولك تخدموها في القرعه، تيديروا هادشي في القرعه وكيبقاو يخدموها، ولكن كيبان لي انا انها غادي تكون مسألة شاقة. يعني خصك تخدميها بزاف ديال الوقت، وممكن تعطيك هاد الشكل النهائي تقدر ما تعطيكش. اما بالطراب الكهربائي كوني متاكده انها غادي تطلع لك. شوفوا انتم كتشوفوا معايا انا خدمتها شويه هنايا، مازال القوام ديالها ماشي هو هذاك، كنزيدو نخدموها. ماشي هذا هو القوام اللي غادي نحصلوا عليه، خصنا نحصلوا على قوام كريمي وفي نفس الوقت تكون قابطه في راسها باش نحيدو داك الباتور تعطينا داك المنقار د العصفور، بحال ملي كنكونوا كنخدموا لا مورانغ اولا الكريم شانتي. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيتضاعف الحجم ديالها وكتجي كريميه. الصراحه كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى انكم تجربوها وتخليو لي تعليقاتكم، وان شاء الله غادي تعجبكم. هذا هو الشكل اللي غادي نحصلوا عليه. شوفوا الرغوه شحال كتيفه، هذا هو الشكل النهائي اللي غادي تحصلوا عليه. وها هي الكريمه ديال كابوتشينو واجده اولا رغوه الكابوتشينو، كل واحد كيفاش كيسميها. دابا غادي نديروها في الكويسات. غادي نبدا بالشكل الاول، غادي ندير معلقه واحده ديال الرغوه في الكاس وكنزيد عليها الحليب. الحليب يكون مغلي، كنغليوه حتى كيقرب يطلع يفيض وكنزيدو عليها. من بعد كنحرك بالمعلقه باش كتخلط لي ديك الرغوه مع الحليب مزيان، وكنزيد معلقه اخرى ديال الرغوه من الفوق. كاين اللي كيبغي الرغوه بزاف، كاين اللي كيبغيها شويه. انا زدت هنايا معلقه اخرى عاود وخلطت مره اخرى باش كتنسجم من الفوق، كتعطينا واحد الطبقه سميكه من الفوق. وزينتها بالكاكاو بودر. هذه الشكل الاول زينته بالكاكاو بودر، والتزيين راه كيبقى على حسب الرغبه ديالكم، اختيار ديالكم. هذا الشكل الثاني درت له نفس الطريقه ودرت له معلقه ديال الرغوه د الحليب من الفوق، ودرت الخط ديال الشوكولاط كما كتشوفوا دايب، الشوكولاط الاسود دايب.
وخدمته بالكوردون. المهم الكوردون فين ما ديرو بقاو تمسحوه. شوف انا راني ما مسحتوش بقى لي داك الاثار د الحليب. صافي تنبقى نخدمو بالشكل اللي بغيت، اللي جاتني على بالي كنديرها. هذا الشكل الثاني. بالنسبه للشكل الثالث عاود نفس الشيء، درت القهوه ودرت عليها الحليب، وهنا كنخدم بالرغوه ديال الحليب، كندير نقيطات وغادي نجرهم بالكوردون حتى هما، غادي يعطيوني قلوبات صغيورين. اولا كنديروها بشكل رخامي كنرخموها، يعني كنحطو كنبقاو نديو داك العويد كيغدون نجيبوه حتى كيعطينا داك الشكل الرخامي، على حسب كل واحد كيفاش كيبغي يزينها. ما بغيتوش تزينوها تخليوها سامبل، خليوها حتى هي كتجي زوينه. المهم المذاق كاين. بالنسبه للشكل الرابع انا بغيت نوجدو، هذا كنوجدو في الصباح بزاف د المرات، لانه شكيل كيوحي لينا الشميشه ديال الصباح. درت الرغوه ديال الحليب وزدت عليها الشكلاط الاسود مذوب كما كتشوفوا معايا، وكنزينها بحال الشميشه ديال الصباح. هذه كتجي زوينه للفطور. المهم كيبقى تزيين اختياري. بالنسبه للناس اللي كيبغيوها بلا سكر، انا راني جربتها بلا سكر ولكن راه ما تتصدقش، يعني بلا ما تجربوها ضروري مسكر باش كيعطينا هذا القوام الكريمي. خدمتها بلا سكر، درت غير القهوه مع الماء، عطاتني غير غوا وصافي، كتمشي من بعد 5 دقائق. هذا الشكل الخامس. درت خطوط عاود بالشكلاط وكنخدمهم بالكوردون، يعني مسألة بسيطة وسهلة وكتعطينا شكيلات زوينين. كل نهار يعني ندير واحد الشكل كيجي مغاير للقهوة اللي كناخدوها كل نهار. هذه هي الرغوة ديال الكابوتشينو، وهذه هي الطريقة ديالها سهلة وبسيطة بزاف بزاف، وكتعطينا كمية كبيرة. ممكن انا نديروها في واحد البواطه نسدوها مزيان ونخليوها في الثلاجه، الوقيته اللي كنبغيوها كنستعملوها. ممكن تبقى لينا حتى الاسبوع ما كيوقع لها حتى شي حاجه. كنديروها في الثلاجه، كنبقاو نهزو بالمعلقه، هي ما كتهبطش، ما يعني كتبقى كما هي. شوفوا هنايا القوام ديال ديك الرغوه الكابوتشينو كيفاش كتجي خفيفه وزوينه. زوينه بزاف الصراحه. كنتمنى انكم تجربوها وناجحه 100%. اكيد هاد الطريقه الا جربتوها غادي تنجح لكم 100%. فيديو جديد ان شاء الله، وما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتضغطوا على لايك وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وخليتكم على خير وفي امان الله.